إذ اضطر ضابط شرطة يعمل بفرقة الشرطة القضائية بولاية أمن سطات في الساعات الأخيرة من مساء الأحد إلى استعمال منظومة السلاح البديل، وذلك لتحييد الخطر الصادر عن شخص كان يحمل سلاحا أبيض من الحجم الكبير عبارة عن سيف، وعرض عناصر الشرطة والمواطنين لتهديد جدي وخطير وسط المدينة بالقرب من أحد المراكز التجارية. وقد تدخلت دورية الشرطة عقب توصلها بإشعار حول قيام المشتبه فيه باعتراض سبيل المرة وتهديدهم بالسلاح الأبيض، حيث أبدى مقاومة عنيفة لحظة محاولة توقيفه، ما استدعى اللجوء إلى الاستعمال الاضطراري والمهني للجهاز الذي مكن من السيطرة عليه بشكل كامل دون الحاجة لاستعمال السلاح الناري. وقد تم توقيف المعني بالأمر وحجز السلاح الأبيض الذي كان بحوزته، في حين تم فتح بحث تمهيدي في هذه القضية تحت إشراف النيابة العامة المختصة.